هسه احنا بريال مدريد. يلا. بعد تماركوا تكافشوا اريدكم متمارك. انت ليش تشد ويا الصغير؟ انت ليش؟ بعد علوا صوتكم، بعد خلي الرجال يقعد من النوم. هالمقرود هذا طالع من الصبح يجيب لكم لقمة زقنبوت. استقري استقري يا امبر هيرد. زقنبوت ان شاء الله. لكم انتم شنو ما تستحون على مود لعبه تتكاتلون؟ ونعم الاخلاق والتربية. هاك هاك، قعدوا من النوم، ارتاحيتوا؟ شنو هالصياح؟ ليش صوتكم عالي؟ ها؟ حجي لا، دا يلعبون جهال هيك، ذول اثنيناتهم طالعين فيفي ما ادري شنو. هذا ماخذ ارسنال ما ادري ريال مدريد، وهذا ماخذ برشلونة، وتكافشوا وتصير بكل بيت. شنو هذا الحكي؟ وتصير مشكلة وعياط على الفيفي وارسنال وريال مدريد؟ اليوم هذا البلاي لا بروح امك. لا، هذا البلاي انا جبته. جي. جبته. قول يا الله، قول يا الله. اليوم اكسره، وسطه اسوي. انا بعد ما يبقى عندي بلاي بالبيت. بروح ذاك امك. اليوم اموتكم. اسمعني اسمعني. هاي امكم المسكينة مصعدين السكر مالتها. وانت ايش دعوه عليك يا بصيح وعصبي؟ شو القصة؟ من ورا فيفي؟ منو فيفي انا؟ قاعد فيفي، اسمعني. باوع، جهال قاعدين يلعبون، احسن ما يطلعون بالشارع يدخنون جقاير ويشربون ويسوون سوالف مكسرة، هنا يمنا. لا، انت شايفه كلاوات. انتم يشربون جقاير؟ لا ابدا، احرم عيله فقسني اذا شايفتهم. ها، اخاف. والله ابد. ونعم الاخلاق والتربية. اليوم اكسر هذا. يابا يابا يابا، لا عيط. راح اخذ ريال مدريد. حجي، ترى رجال كبير، ليش ما تزرع كلى احسن لك؟ انا شو اخذ؟ برشلونة. برشلونة حجي، برشلونة. اقول لك هذا بيتري طاقته مو نازله. سوي خطه، سوي خطه. قلت شنو اللي حجوهم متاخرين؟ والله يا حجي كاسرين خاطري، خطيه سودة علي، يمكن يشتغلون عماله. ومن يقول شو جو يتطوطحون. يتطحون؟ ودي يتطحون؟ يمكن، والله اعلم، كانوا بالمستشفى. انت متاكدة؟ ليش؟ بيهم ريحه غريبة. ريحة شنو؟ شلون تعقيم مال المستشفيات. شنو؟ كحول. عيونهم حمر كانت مو؟ دم ليش طالعه، شو مدريك؟ ذولا كانوا بمستشفى اشبيلية. عشان معرفك بيها حجي. وايد خربطت بيها قبل. اقبض. انت انشب لك. سلامات، سلامتك حجي. انا اعلمهم. اليوم اقطعكم تقطع. اليوم العب بيكم لعب. ما تستحون؟ جاي يسوون. راجعي لي سكارة تطاطحون. لكم اني سرسري. انا غالب ابليس 5-0. يما ولدي، شلون ينطيك قلبك تأذيهم؟ خطية الليل كله بالمستشفيات، جمارة قلبي ذوله. يما بسم الله. جمارة قلبك؟ اليوم العب بيهم لعب. واخري لا احطك فوقه. خالي، ها خالي، تريد الصدق؟ هذا الزلمة قنعني. ينطيك قلبك حجي. انا بالنسبة لي استحي، اما غيري فلا ادري.